جماعة، ما يخفاش عليكم اللي هذه قريب عام ونص وحنا متريسين على المجلس هذا، ولازمنا ننظروا بنتيجة زينة مفيدة للشعب. اللي عنده كي شي projet ولا حيه ولا يفهمنا قدام الملأ باه نفهموه وندرسوا التواريخ نتاعنا. Oui. الروينه حاجة سهلة كاع نديروها في les sachets من الخارج. واش قلت عليها؟ شوف ديك الهضرة وذيك انت الخارج محتاجين النخاله نتاعك باه انت توصل من الروينه هذه. علاش لازم هذه الهضرة هذا؟ قررنا باش نصنعوا من الدباغه والعرعار ادوية ونصدروها للخارج. واش رايكم يا جماعة؟ تم حسب ليش ناس 30 بيك انت بالضباط عندك بالعرعار. خليك من هذا الحديث هذا. Oui. قادرين نديروا البرقوق تاع اجا هذاك نتاع اللي راهم يديروا في فرنسا، نصنعوه هنا ونصدروه. واش اللي توصل للخارج انت ما فهمتش؟ هذا البرقوق هذا نصنعوه هنا ونصدروه. والله فكرة جابها مليحة رايعه. هاي الفكرة وين راحت؟ والله ما يجي في بعض الفكرة اللي امر مش ولا جماعة. بالله الفكرة الرائعة اللي جابها الشيخ، بالله كنت لي تسكر خيرك بالله.